ماذا لو انتهك سفير أو قنصل أو أي شخص آخر يحمل جواز سفر دبلوماسي قوانين الدولة المضيفة؟ ماذا تستطيع الدولة المضيفة أن تفعل تجاهه؟ كل ما تستطيع أن تفعله أن تعلن أن هذا الدبلوماسي هو شخص غير مرغوب فيه، أو المصطلح المعروف عالميا بيرسونا نون جراتا. ما هو هذا المصطلح؟ متى يستخدم؟ وما هو سنده القانوني؟ هذا عالم القانون الدولي وحقوق الإنسان. نسمع من وقت إلى آخر بأن دولة ما أعلنت أن أحد الدبلوماسيين الأجانب المعتمدين لديها هو شخص غير مرغوب فيه، وهذا يعني أن هذا الشخص الأجنبي يحظر دخوله أو إقامته في بلد معين من قبل حكومة ذلك البلد، وهذا هو أخطر شكل من أشكال الرفض يمكن لدولة ما أن توجهه للدبلوماسيين الأجانب. فإذا كان دبلوماسيين يتمتعون بالحصانة الدبلوماسية من الملاحقة والاعتقال، لكن هذا لا يمنع أنه يمكن معاقبتهم من خلال الطرد، وهذا حق لجميع الدول، وعلى هذا الدبلوماسي أن يغادر البلد المضيف خلال فترة قصيرة. ما هو السند القانوني لهذا الإجراء؟ أحبائي، اتفاقية فيينا للعلاقات الدبلوماسية والموقعة عام 1961 تعطي طريقا للحكومات لتمكنها من طرد الدبلوماسيين الذين لا ترغب في وجودهم على أراضيها. فقد نصت المادة 9 من اتفاقية فيينا على أنه يجوز للدولة المستقبلة في أي وقت ودون الحاجة إلى شرح قرارها الإعلان عن أن عضو من الموظفين الدبلوماسيين هو شخص غير مرغوب فيه، وفي هذه الحالة على الدولة المرسلة سحب الأشخاص المعنيين بالطرد أو إنهاء خدمتهم في بعثتها الدبلوماسية. فعلى الرغم من أن الدولة المستقبلة ليس لها الحق في التدخل عند تعيين أعضاء البعثة الدبلوماسية الأجنبية في أراضيها، فإنه يحق لها الاعتراض على وجودهم داخل بلدها. وعادة ما يكون إعلان الدبلوماسي شخصا غير مرغوب فيه نتيجة انتهاكه المادتين 41 و 42 من اتفاقية فيينا اللتين تقضيان بضرورة احترام قوانين ولوائح الدولة المعتمدين لديها وعدم التدخل في شؤونها الداخلية. والسؤال: ما هي الأسباب التي قد تدعو إلى اعتبار الدبلوماسي شخصا غير مرغوب فيه؟ أحبائي، هناك أسباب كثيرة قد تجعل الدبلوماسي أو تجعل من الدبلوماسي شخصا غير مرغوب فيه. قد يصبح الدبلوماسي شخص غير مرغوب فيه في حال إدلائه بتصريحات غير ودية إزاء السياسة الداخلية أو الخارجية للدولة التي يقيم فيها أو ضد رئيس الدولة المستقبلة. وقد يصبح أيضا شخص غير مرغوب فيه في حالة التدخل في الشؤون الداخلية للدولة المضيفة، أو في حالة التحريض ضد نظام الحكم فيها من خلال تشجيع أو تأييد القيام بأعمال التظاهر أو الإضراب خلافا للقوانين المحلية المطبقة. وأيضا قد يصبح شخصا غير مرغوب فيه في حالة القيام بأعمال التجسس أو زيارة مناطق محظور زيارتها دون إذن مسبق من قبل الدولة المضيفة. وأيضا قد يصبح شخص غير مرغوب فيه في حالة تجاوز الدبلوماسي حدوده من وجهة نظر الدولة المضيفة، أو من خلال استغلال الحصانة الدبلوماسية والقيام بعمليات التهريب الجمركية أو تهريب الآثار أو الذهب أو حتى المخدرات. أحبائي، أحيانا قد يتم طرد الدبلوماسي واعتباره شخص غير مرغوب فيه دون أن يقترف أي ذنب أو يرتكب أي جرم، وهذا يحدث عندما تتدهور العلاقات بين الدولتين، فقد تلجأ إحدى الدولتين إلى اعتبار سفير الدولة الأخرى شخص
غير مرغوب فيه، أو أن يتم ذلك كمجرد معاملة بالمثل رداً على إجراء قامت به الدولة الأخرى. أحبائي، تبادل طرد الدبلوماسيين بين الدول ليس جديداً في تاريخ العلاقات الدبلوماسية على مستوى العالم، بل إنه مألوف أكثر من غيره من الإجراءات باعتباره خياراً قوياً للتعبير عن درجة عالية من الاستياء وحجب التوترات بين الدول. ازدادت في الآونة الأخيرة حالات الطرد الدبلوماسيين المتبادلة بين روسيا ودول الغرب تحت مسميات وذرائع وأسباب مختلفة، ومن الأمثلة على ذلك فقد أعلنت جمهورية التشيك في عام 2021 عن طرد 18 دبلوماسي روسي يزعم جهاز المخابرات التشيكية أنهم عملاء للاستخبارات الروسية، ويشتبه في تورطهم في انفجار مستودع أسلحة تشيكي عام 2014. وقد ردت موسكو بطرد نفس العدد من الدبلوماسيين التشيك. وللتعبير عن شدة الاستياء منحت موسكو المطرودين 24 ساعة لمغادرة البلاد. أكبر عملية طرد مشترك للدبلوماسيين في التاريخ. أحبائي، في شهر مارس 2018 أعلنت 23 دولة غربية طرد أكثر من 140 دبلوماسي روسي في خطوة منسقة جاءت تضامنا مع بريطانيا على خلفية اتهامها موسكو بتسميم الجاسوس المزدوج سيرجي سكريبال وابنته يوليا. على ما يبدو وبحسب التقارير فقد استخدمت روسيا مادة كيماوية محظورة دوليا لمحاولة القتل. اعتبرت الخطوة أكبر عملية طرد جماعية لضباط استخبارات روس في التاريخ، وأسوأ أزمة دبلوماسية بين الغرب وروسيا. تؤكد الممارسة الدولية أن مسألة تحديد ما إذا كان المبعوث الدبلوماسي أصبح شخصاً غير مرغوب فيه ترجع إلى السلطة التقديرية لحكومة الدولة المضيفة التي تعتبر وحدها صاحبة الصلاحية في هذا الصدد. فالدبلوماسي وحتى وإن تمتع بالحصانة من الملاحقة أو حتى المحاكمة فإنه يتوجب عليه الالتزام واحترام قوانين الدولة المضيفة، وإلا فإنه سوف يكون عرضة بأن يسمع يوما ما عبارة أنت شخص غير مرغوب فيه.